اليوم الفيديو مبلشي لكم اياه من جوا السيارة لأن الحرارة برا جدا شوب، حرارة 45. استلمنا سيارتنا اليوم الصبح لل weekend، سيارة أمريكانية موديل 2024. قبل ما نبلش الفيديو ما تنسوا تعملونا like و share و subscribe لل channel. وهي السيارة اللي معنا هي اليوم Dodge شو؟ Dodge Durango 2024. السيارة اللي عليها محرك ال Hemi. شوفوا لي، خدوا نظرة على الجمال بال interior. نبلش لكم بالسقف Alcantara. شوفوا وين عم نصور كمان، حد frame دبي. لنسكر لانه كتير شوب. نبلش لكم بال dashboard. اكتر شيء بيلفت النظر عندنا ال forged carbon fiber، ال Alcantara مع الجلد مع هالتطريز، جدا عطيها look رياضي. حتى ال forged carbon fiber بالبواب، حتى بال middle console عندنا wireless charger. السيارة بيجي عليها 8 سرعات، هلا بنحكيكم شوي عن ال performance. اكيد heated و ventilated seats، عندنا ثلاثة driving modes، track، sport، snow. عندنا شاشة 10.1 انش، اكيد تتضمن Apple CarPlay و Android Auto. عندنا كمان نفوت على ال vehicle، عندنا rear camera. شوفوا لي لما نفوت على ال performance، عندنا ال launch performance page، عندنا شيء لل drag racing للسباقات. كل ما تخلصوا على 20 متر، 100 متر، قد ايه اخذت وقت، حتى من 0 to 100، 0 ل 160. حتى عندنا ال braking، عندنا لل gauges، coolant temperature، oil temperature، ال oil pressure، حتى ال transmission وال battery وال intake air temperature. عندنا ال dyno، ال G force وال dynamics مع steering كل ما نلف كرمال ال angle. عندنا multi function steering، lane assist، وهدول ال brake، emergency brake، وال digital cluster. اسمعوا اسمعوا الطرب، هلا بنسمعكم من برا. تحكم بالشبابيك كلها كهرباء، المرايات كهرباء، اكيد في عنا memory. شيء جميل جدا، عنا surround system من Harman Kardon. السيارة عليها 19 speaker، متخيلين 19 speaker؟ وال Durango بيجي 7 seats. شوفوا كل المقاعد Alcantara و leather. خلينا نظهر نفرجيكم من برا. الله بعيننا على الشوب. Dodge Durango 2024، شوفوا لي الجمال، full LED lights، شعار Dodge. السيارة من هون كله بيتنفس، 360 حصان و390 عزم دوران، من 0 ل 100 ب 6.2 seconds. مثل ما قلنا لكم نحن بدبي frame. عندنا حجم اطارات 20 انش مع Brembo brakes، شعار ال Hemi. هون كمان عندنا ال full LED Durango وال RT، غطا صندوق كهرباء. هي جميع صفوف بالمقاعد. الكل بيستمتع بقيادة السيارة وبشعور ال performance. هون شو عنا؟ كل ال tools. وبهالطريقة بنسكر غطا الصندوق. ولعنا اكيد keyless start، keyless entry. عنا blind spot بالمرايات، خدوا نظرة. وهيك بنكون حكينا لكم اهم التفاصيل على هال Dodge Durango. ما تنسوا تعملوا لنا like و share و subscribe. بنشوفكم بحلقة جديدة.